لو الحكاية فيها إن فيتو. برنامج الاصلاح الاقتصادي، وحتى القت كلمه يعني كلمه لي هتنشر على الويب سايت بتاع الصندوق، انه المهم انه الشعب المصري يشعر في اقرب فرصه ممكنه بنتائج الاصلاح الاقتصادي اللي بيتم والتحسن وخلق فرص عمل والشعور بالتحسن في حياه المواطنين. طبعا زي ما حضراتكم عارفين انه بعد الاجراءات اللي تمت في ضغط على مستوى التضخم في الاسعار ناتج من الاجراءات اللي تمت، واللي طبعا اللي اهمها كان التعويم للجنيه المصري ووضعه في اطار يعبر عن سعره الحقيقي في ظل الظروف اللي كنا بنمر بيها. طبعا تاريخيا زي ما حضراتكم عارفين احنا يعني انتظرنا كثيرا، وبالشكل اللي اثر علينا، بالشكل اللي ساهم في توسيع وزياده فجوه الميزان التجاري بشكل كبير جدا. حجم استيرادنا وصل لارقام تقترب من 75 و 80 مليار دولار. حجم صادراتنا لم يتحسن بل قل على مدار السنوات. احنا قبل 2011 كنا وصلنا لمستوى صادرات بيتراوح ما بين 25 ل 30 مليار دولار. احنا حاليا في حدود 18 مليار دولار. طبيعي انه الدول بتعمل على زياده الصادرات وتقليل حجم الواردات وتحسين الصناعه والتاكيد على التنافسيه للقطاعات المختلفه في الاقتصاد. فيتو.